مساء النور، مساء الخير les abonnés تاوعي، ان شاء الله نصيبكم صحاح ومهنيين. Les abonnés جدد يعطيكم الصحة، و les abonnés القدم يعطيكم صحيحتكم. كما يقولوا les commentaires يهبلوا. شوفوا نقول لكم حاجة، طلعتوا لي بزاف ال moral. Alors شوفوا، جبت لكم واحد القضيان من ال printemps، le printemps تاع المحمدية. شوفوا هذا البقراج انايا صبتو في Meissonnier 250 الف، وكاين اللي يبيعوه 244 الف. شوفوا انا هاوليك القضيان ال ticket تاع printemps، هاوليك شوفوا راهو يبان لكم، هاوليك شوفوا شريتو 189 الف، ما بيش راهو يبان لكم، راه ماني عارفه ولا راه يبان ولا لا لا. Voilà هاوليك le prix تاعو très bien، يعني تربحوا 50,000 ماشي 5,000 ماشي 10,000. انا نجيب لكم كامل les prix le printemps تاع المحمدية. Voilà وهادوما صبتهم كامل يبيعوا فيه تاع هادوما، شوفي تاع 220 مليلتر. انا كانوا عندي ومن بعد قلت لك تكسروا لي كامل بالواحد بالواحد، ومن بعد حبست ما شريتش، كيستهم 50,000. Voilà انا شريتهم من ال printemps 50,000 وصبتهم كامل يبيعوا فيهم 60,000. حبيت قاليت نوري لكم واحد الكيسان، مانيش عارفه انا باش نقول لكم هنايا غاليين ولا رخاص. شوفوا انا نوريكم كامل le modèle. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. شوفي هادو ما في، شوفي انا شريتهم 47,000، 3 في 47. شوفوا 3، انا شوفوا هكذا عندي بزاف ما شريتش الماعن، ça fait très longtemps، عندي مده كبيرة ما شريتش الماعن. لو كان شريت لو كان وريت لكم. شوفوا هادو شريتهم ب 47,000، 3 ب 47. و ailleurs ام يديروا وقيله، شوفي كاين لحقوا 53,000 3. Alors انا j'ai préféré، انا شاريه معناتها هكذا، انا شاريه 6. قلت لكم عندي مده كبيرة ما شريتش الكيسان، عندي بزاف الماعن ماشي غير الكيسان، كلش عندي بزاف ما شريتش الماعن. شوفوا وزدت جبت نوري لكم، شوفوا ثاني وشنو، شوفوا نوري لكم تاع ال printemps ومن بعد تيك ندور لكم للجرف الى حيا نوري. Alors شوفوا زدت شريت هادي، شوفوا هادي انا كانوا عندي، انا قلت لكم la gamme تاعي اللي عندي. شوفي هنايا هادي 18 par 10، هادي c'est la meilleure، هادي قال لك ما دير لا مرض لا حتى شي راني نشري. شوفوا انا عندي une gamme كانت عندي والسما طيبت فيها شغل طابت خلاص، وكاني حابة نعاود، ماشي غير انا عندي طناجر كلش، بصح راني حابة نعاود نشري بالحاجة بالحاجة حتى ندير une gamme تاع les casseroles، نزيد طناجر وكلش. هادي قال لك ما تشري لا تيفال لا والو. حنا شوفي هو ربي سبحانه هو الستار، لكن حنا نسيو نديرو كيما يقولوا بالاسباب. Voilà شوفي la casserole شريتها 115,000. راني نوريكم. شوفوا انا واحد الوقت ما كنتش نعرف نشري، من بعد كي نجي للدار ونعاود نخرج نصيب وخدوني. دوكا وني نوريكم exprès هكذا صغيرة، هذه كامل صغيرة دير 115,000، باش الا رحتي لكاش جهة تعرفي les prix. Voilà alors زيدي شوفوا هادوما تاع l'organiseur تاع les frigidaires. شوفوا شريت 3، بسم الله. شريت من الصغير للكبير. شوفوا الصغير يدير 21,000، هذا الصغير يدير 21,000 هاوليك، وهذا اسمحي لي parce que راني نقرا بال ticket، هذا يدير 32,000، لا لا هذا يدير 25,000، هذا moyen. وهذا الكبير هاوليك هذا يدير 32,000 هكذا، معناتها شوفي 21,000 هاوليك 25,000 وهذا 32,000. وزدت حاجة وحده، شوفوا هاد، شوفوا نوريكم القضيان parce que خديت من الجرف وقضيت من ال printemps هكذا. هذه دير 35,000، شريتها من تما اي partout كامل، Missoni كامل، شريتها 35,000. هكذا عجبتني باش ندير فيها التصبير تاع la tomate وكلش. دوك انا راني نخدم بشويه، دوك نوري لكم. وزدت جبت كانيت، بسم الله. شريت شوية هادو ما شوفوا، هادو شريتهم 6000، هادو ما شريتهم 6000. هاي لك، ها جبت زوج هام ليك 6000. شوفوا انا نسحق بزاف les lingettes، صافي زدت شفت هادوما تاني bon prix. هادي Printemps تاع المحمديه، هادو les lavettes قلت لكم راني نشري ونحط chaque fois. هادي شريتها 10,000، voilà هاي ليك citron. وزدت une serpillière هاي ليك، وزدت هادوما تاني 10,000. voilà هادو شريتهم، هادو قضيان كامل شريتو من Printemps. هكذا دوك ندوزو للقضيان تاع الجرف. alors قلت لكم هذاك القضيان شريتو، وريت لكم les prix اللي حاطين exprès باش الا حبيتو تروحوا ولا تكونوا على بالكم واش راكم ديروا. شوفوا هذوك البليورات البلاره اللي شريت انا هنا في الجرف، صبت 3 ب100,000، يعني نقصان 5,000. voilà هاي ليك، انا غير صبتهم 3، كنت نحوس عليهم، حوست على الصغار، حوست على الصغار، حبيت صغار على هادو، وهادو تاني عجبوني. بسم الله، 3 ب100,000. voilà وزاد لي والله انا دخلت صبتهم 3 ب100,000، ودخلت لداخل نخلص. قلت لك صبت بالبرا هكذا. شوفي الجرف راهم دايرين les promotions. شوفي كاين واحد ال magasin وداير promotion تاع ال cosmétique، هذاك ردي بالك منه، parce que دوك les cotons-tiges اللي شريناهم هذاك النهار من الباب احسن ب10,000، هو ويبان فيهم 15,000. بعد قلت له والله ما les promos، انا كنت درت les prix، كنت درت les magasins، وكان بكري ما كنتش نعرف راني شريت وجاية فرحانة et tout. alors دوكا وليت نعرف شي les prix، وليت نسقسي. المهم هادو ما شوفي شريت 3 هكذا ب100,000، وزاد لي هذه تاع السكر هكذا دارها لي cadeau، يعطيه الصحة على كل حال. هادو شريتهم من الجرف هكذا، وراهم دايرين les promotions، بصح لازم تكوني تعرفي les prix. معناتها هكذا دركا انا الله يبارك عندي 4 هادو ما قلت لك ندير بهم تصبير. وشوفوا هادو ما les lingettes، هادو قلت لكم من الجرف تاني، كاين 4 ب20 وكاين 3 ب15,000. قلت كان عندي نسحقهم بزاف، و les prix تاعهم كانوا غاليين واحد الوقت، وكانوا نشري ونحط هادو ما كامل. دوك نقول لكم واش راح ندير بهم، هادو كامل يروحوا لل stock. نوريكم باك القضيان تاع الجرف كيفاش عامل. زدت شريت هادوما صفايات، شوفي كنت درت تاع البلاستيك ما ساعدونيش، جبت هادوما 5,000 الوحدة، 15,000 هامليك. وهادي شوفي هادي راهي دير 25,000. هذا اللي شريت عنده هادو، شوفي اللي شريت عنده هاي او في الجرف، ما نقدرش نقول لكم وين جاي. دخلي هكذا tout droit، شوفي الدخلة principale، روحي قباله هو راه تصيبيها وداير promotion، كاتب كامل كاتبين les promotions، تصيبي عنده هادو تصيبيهم برا، وهادو تصيبيهم داخل في la caisse، راهو يبيع فيهم 25,000، بصح انا شريتو وقيله 30,000، ما شريتوش من عنده. voilà وهادو ما في 3 شريتهم وقيله 30,000، كانيت 10,000 الوحدة هكذا، ما نقص لي ما والو. ثاني شريتهم قلت لك حتى من بعد، حتى شريت هادي وهادي باش صبت les promotions، يعني اني نوري لكم. وزدت شريت هاد الطابليه، شوفوا دي شحال شريتها 50,000. هاي ليك اسمحي لي، شوفي شريت هادي السربيته تاعها هاي ليك، انا دوك نرغونها كلشي ترغون. وزدت شريت هذه تاع البلاستيك تاع كي تكوني هكذا تغسلي حوايج خفاف ولا دي دنيا ولا même ال potager، كي توقفي عند ال potager شوفي هايلة تاني 50,000، بالك تصيبيها ailleurs moins. انا في الجرف صبتهم كامل يشرو شريت. voilà هامليك زوج طابليات، قلت لكم عندي مده كبيرة ما شريتش انا هاد الدوزانيه، حسرة ما شريتش، كنت عندي كلش وحبست. قلت لكم حبست المارشيات exprès، قلت لكم كان عندي هدف نحققه كما يقولوا، عندي هكذا سكة مشيها في داري les travaux راكي تعرفي. voilà هامليك شريتهم 1000، قلت لكم 50,000 للوحدة، يعني في زوج 100,000. وزدت شوفوا شريت هادوما. 25 000، هادو 25 000 تاع كل يوم، هامليك شوفي. وزدت هادوما 35 000، قالك vrai inox، ما على باليش انا هادو سحقيتهم شريتهم. Voilà، ما عنديش مغارف زيادة في الدار، شريتهم، عجبوني شريتهم. Voilà، هكذا parce que كنا هذوك ال doré اللي خرجوا tendance وكلش، ومن بعد تغسليهم على الجافيل وكاع يحولوا، ومن بعد تروح بالوحدة بالوحده. Alors انا شفت هاد، جبت هادو تاع pour tous les jours، ورمضان يحيينا ربي ان شاء الله نكونوا صحاح ومهنيين. وزدت جبت، قلت لكم انا وليت نتبع بزاف les promotions. قلت لكم درت les travaux تاع salle de bain تاعي، ومن بعد نوريها لكم. Voilà، c'est pour ça شغل زيرت شويه. ماشي مولا بيتك يقول لك انا نمد لك وانت واش يقول لك هادو، يقول لك هاكي une somme حطيها وزيدي عليها نخدموا بها، وانت تروحي توخضيهم، بعد ما يزيدش يمد لك خلاص. يقول لك ما كاين تاع الشانه تاع، يقول لك ما كاينش شانيه الا يعطي لك وانت تروحي منو من ما لازم كي ديروا هدف انت وياه وتتفاهموا، قال هذه نديروا بها هذه حاجه، لازم تكوني قد كلمتك. شوفي، حبيت نقول لكم النعناع هذا بال sachet شريتو 10 000، 10,000، وهذا شريتو من الجرف، هاوليك شوفي، 25 000، خوجه ربطه. شوفي الله يبارك. Voilà، هاوليك شوفي خوجه ربطه. انا دوك واش ندير؟ دوك نحلو ونحيلو وندوك. شوفي، قبل ما نقول لك هكذا، انا عندي الوصفة تاع النعناع اليابس اللي ديريه في الضليله، درتها ونجحت لي وكلش صح. معليش، انا هذا نسلك به، on sait jamais. شوفي، انا دوك نحيلو، كي تشوفي هذا هادوما، دوك انا نحل هذا الرباط ونحيلو كامل ديك الكحوليه ونلي حبيب الورق الخصان الرقاق نحطهم معاه في البليوره، وهذوك الكحوله اللي ماشي شابين نستفو، شغل نقية باش كي نجي ندير نطيب لاتاي يجيني ساهل، غير نغسلوه برك وشو معمر بالتراب، غسليه مليح. Voilà، شوفوا، انا درت لكم هاد les sachets exprès باش تعرفوا les prix تاعهم، باش تعرفوا كامل les prix. حبيت نقول لكم برك بلي انا شوفوا رحت للجرف، هاد les bassines رحت للجرف شريتهم 15 000 للوحده، 15 000. هامليك، انا شريتها 10 000 للوحده. هامليك شوفوا، جبت زوج وما حاش نستعملهم، هنخبيهم عندي، كل عندي كلش باك. انا شريتهم 10 000، على بالي باح يزيدوا يغلاو. هادي 10 000 وهادي 10 000، وهذه تاني شريتها 10 000 ليا هذه، كش ما ندير tisane ولا نحبطها هكذا معايا، كما يقولوا هكذا petit plateau صغير، 10 000. هادو ما كامل شريتهم من هذاك الحانوت تاع بابا حسن اللي بزاف سقساوني عليه. شوفوا، انا هذاك انا ما نسكنش في بابا حسن، انا بابا حسن عندي خويا يسكن تما وداتني طريق كما يقولوا وصبتو زهر. وكي سقسيتو قلت له المحل تاعك وين جاي؟ قال لي ها جاي في ال terminus، تحبطي تصيبي، نقول لك الحومه واسمها والله ما سقسيتو، تصيبي هذيك قاعة رياضية وتصيبي قدامه قهوة ارابيكا. المهم شوفوا، انا هذا القضيان كامل اللي قضيته، باش نقول لكم لي كيما هذا، هادو يروحوا لل placard، même هادوما تاني. تشوفون الصابون عندي كلش، هادو كامل راح يروحوا للبلاكار. ربي يهنينا ويحيينا ان شاء الله. انا كي نكمل stock تاعي نوري لكم. قلت لكم اني حابة عندي بزاف حوايج في بالي ومانيش حابة نقعد غير نصرف. شوفوا، انا نحي القضيان تاع هادوما تاع الحبال تاع الماعن تاع الشامبوان تاع كامل، نحيهم من التكوتين هذوك النشاشف حاشاكم كامل نحيهم، الصابون تاع الماشينه، الصابون بلا ما نقول لك، هادو كامل وريتهم لك باش تلتاي، باش كي تجيك la paie تاعك كي تدخل لك ولا واش عندك نتيا، كل واحد واش عنده، واحد commerçant، واحد يخدم عند روحو، تنحي الميزانية تاع الماكلة و bon كيما انا les charges تاع l'électricité ولا لا هذوك انا ماشي انا اللي نستكلف بهم. Même حتى شوفوا، انا هذوك ماشي انا اللي نستكلف بهم، ما نكذبش عليكم باش نقول لك انا ندخل فيهم ونحي وندير برية. انا والله ما شوفي، انت علاش شتي روحك راجلك عطاك كلش، عطاك la totalité وقال لك انت دبري راسك، شوفي زيري قد ما تقدري. و même الماكله، شوفي بالك تقولي زعما لازم كنا كامل نديرو حنا كما يقولوا كنا كاع نحطو ناكلو ونوكلو وكما يقولوا وما نشحوش، ومن بعد ولينا كامل. شوفي، زيري قد ما تقدري باش تفضلي باش تحطي دراهم de côté ولا كيما يقولوا لا عندك. شوفي انت واش عندك الحبات، كيما وحده قالت لي حابة نشري طوموبيل ولا نبيع ذهب ولا قالت لك عندها الذهب تاعها الله يبارك وعندها حبت تشري voiture جديدة وحبت تبيع شوية ذهب، c'est-à-dire الذهب اللي حتبيعو شوية بزياده. انا ما نكذبش عليك، ما دوك الا عندك طوموبيل الا عندك une voiture تمشي، راكي تمشي بها وتقضي بها وكلش. انا ما نبيعش ذهبي على جال، انا قلت لكم خطره بعت محزمه وندمت بعتها. شوفي، بعتها ما نحكي لكش، بعتها اليوم غدوه الذهب طلع. مانيش ما غير انا. شوفوا، انا عندي طبيعه، كي ندير كش حاجة غلطه ما نندمش عليها، نزعف هذيك الدقيقه، نقول لو كان، ومن بعد نقول لا لا، غير نعيش ونكون صحيحه وكلش مخلوف. بصح باش تبيعي عندك طوموبيل وحابة تزيدي لوكس، حابة كاش voiture de luxe وتبيعي ذهبك، non، c'est pas la peine. ما تبيعيش ذهبك، خبيه. دوكا الوقت اللي انا فيه ما تبيعي ذهبك. تشري oui، تبيعي non، ما تبيعيش. انا نعطيك conseil اللي انا جربته ودرتها وندمت، وماشي كي ندمت معناتها راني ناكل في روحي ولا، loin de ça. هذيك دقيقة قلت من بعد خلاص، راح طاح راح. الصحة برك، كي على الصحه، الصحة العزيزة وولادك يكونوا بخير، plus important، وصافيه مع ربي سبحانه. انا هكا نهضر، voilà. شوفوا، انا هاد la vidéo درتها لكم باش نوريكم شوية les achats. قلت لكم stock تاعي مازالني نعمر فيه، راني نحفز فيكم، مازالني نعمر في stock تاعي. عندي قضيان واحد اخر تاع الشهر، دوك غدوه ان شاء الله لا حيانا ربي نروح نقضيه، نزيد نوريه لكم. انا كي نحي les détergents، فهمتكم، les détergents كامل نحيهم بال dentifrice بكلش هادوك، ومن بعد ونزيدو الزيت. انا تاني قلت لكم شريت الزيت، دوك نوري لكم واش شريت، ماشي دركا. حابة نوريكم باك واحد التصبير درتو تاع الفاكهه، دوك نوريه لكم. alors شوفوا، انايا هنايا درت الخوخ، لما هذاك الخوخ، ماشي الخوخ تاع البكري، راح لي. شوفوا هادي، هاوليك، شوفي لا ستيها ما تترت، هاي ليك، voilà. شوفي هاي ليك، انا صبرتها، هاي ليك. دركا pour l'instant نديرهم في الفريجيدير، فهمتوا؟ نديرهم في الفريجيدير ومن بعد كي نكمل، parce que راني مع الزواق، كي نكمل نديرهم في le placard، ما يصالهم حتى حاجه. كي نحب نجبد بالوحدة ونحط في الغوبو ونزيد معاها والفاكهه اللي كاين. دوكا حنزيد انا نخدم. انا وريت لكم برك، شوفوا الطريقه، ما وريتها لكمش. درت لكم الطريقة تاع الطوماطيش، هي نفسها الطريقة تاع التصبير. لو كان درت لكم la vidéo تاع التصبير واحد ما يشوفها، يا ربي 200 vues. والله ما بيا les vues، بيا التعب. alors انا وريت لكم برك، و c'est pour ça شريت هادوما، c'est pour ça شريت هاد البريورات كامل باش نزيد نخدم فيهم les fruits وندير فيهم les sauces tomates الى حيانا ربي رمضان، الى حيانا ربي. ربي سبحانه يعطينا صحتنا، ونطلبوا كما يقولوا الصحه. voilà، هذا واش حبيت نقول لكم. وهادو ما قلت لك دوكا pour l'instant frigidaire، بصح شوفي راهم مصبرين، لاباس عليهم، ناجحين 100%. voilà، هاي لك، شوفي ما تسيح ما حتى حاجه، الحمد لله. قشرت الخوخ ودرت له القارص وخدمت له un jus خفيف تاع السكر، درت كاس سكر، 3 كيسان ما، غليتو، درت له tranche de citron. حكمت هادو ما عقمتهم مليح، حطيتهم فوق un torchon، قطرهم مليح، عاودت عمرتهم بهذا الخوخ، ومن بعد درت له الماء سخون، ومن بعد غلقت وعاود درتهم في القدره، حطيت un torchon ودرت هادوما ودرت عليهم الماء ودرتهم يغليو. كي غلاو، فاتت الغليه، غلاو فوق الغليه واحد 15 minutes، نحيتهم بردو، عاود قلبتهم. كي تقلبي، شوفي كي تقلبيهم تسمعي واحد الصوت، وهذه ما تترتقش. هنايا تعرفي بلي نجحت لك، التصبير تاعك نجح لك. المهم ما نطولش عليكم la vidéo تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. الا حبيتو كاشي وصفه ولا حاجة ويكونوا عندي vraiment طالب نديرها لكم، ويعطيكم الصحة ونتلاقاو في ساعة الخير. شكرا.